بالبداية أقول لكم ألف مبروك، وزارة التربية ترجع الحذوفات العام الدراسي 2023، وهذا القرار موجود عن طريق قناتنا مال التليجرام، رابطه في أول تعليق مثبت. السلام عليكم، أنا ياقوت الخفاجي. أتمنى من كافة المتابعين يحطون لايك للفيديو وتنضم لقناتنا مال التليجرام، رابطه في أول تعليق مثبت. طبعا وزارة التربية العراقية راح ترجع الحذوفات العام الدراسي 2023، والصراحة لحد الآن ما معروفة يا هي المراحل المشمولة بالحذوفات، الابتدائية، المتوسطة، الإعدادية، لحد الآن ما معروفة المراحل المشمولة بالحذوفات. كذلك لحد الآن ما نعرف شنو هن الحذوفات اللي طلقتها لكم وزارة التربية. الصراحة مو مثل الحذوفات مالت العام، مال العام يختلفن ومال هاي السنة يختلفن. أيو إن حاليا كل اللي عليك تنضم لقناتنا مال التليجرام على مود أول ما تنزل المراحل المشمولة بالحذوفات، كذلك القرار اللي راح يصدر على الكتب اللي راح تنحذف من قبل وزارة التربية راح تلقاها عن طريق قناتنا مال التليجرام، رابطه في أول تعليق مثبت. حط لنا لايك للفيديو واشترك بقناتنا وفعل زر الجرس على مود يوصل لك كافة الأخبار، ودمتم في أمان الله.